يلا قطع ذات. هاي جاي يونس. مريحين. جمال ربي يبارك، روعة. الله. لا هذه فيها ثلاثة morceaux. ايه واحد انت ما تسكرش. ماشي télescopique. هذيك انا اللي شريتها هذيك. انا هذه فيها ال morceau الفوقاني مش تحت. كانت كسرت لي وحده وتاع هذه تبحرت لي. خدمت. درت هذيك جات يا قلت خمس شريك الصباح. شوف تربطها هذا اسمه fil magique، هذا ما يبان. في رمضان انا نصيد في رمضان. اللي ما يحبش. حكمت. شوف ال couleur تاع خلعت. هذه اسمها، هذه شو اسمها؟ هذه اسمها demoiselle. ها قلت لك عنه ياسر. هذا ما يتكلش تاع يمكن. شوف ال couleur تاعها كيفاش يا عبد اسمه اللي قلت لك عليها. هذه اسمها demoiselle. فجأة شد. demoiselle. رجعت الماء تروح. معليش ما يشترى. عاش تروح. هذو كاين منهم بزاف. هذا ال couleur اللي قلت لك عليه. لا بس هذه كيف زينة هذا بصح. مازال تحيره. كان راحت الماء تروح. ما عادش تروح خلاص. لا تروح. الماء هذه تعيش. ها هو ال couleur اللي قلت لك عليه، couleur قلت لك هذه ياسر هنا. وش اسمها قلت هذه؟ شوف ذا المكان. demoiselle. رب صح الله يرد الفلحة. ها هو شو يخليك اول ما تخرج حبه خلاص. واش القزازة. فيروس هنا. شوف تحكم كعبة تولي خلاص. قلت ماش تروح ماش تروح. يا ودي والله كان إنجاز كبير تحسه. سبحان الله. شفت كيف هفتنا. وما عادش قد تهزها من عن ربي. من الماء مش سهل. تغيظك مانا مسكين. لا تقد شد شد ترى. لا تو نهزوها. طيش في بحر، طيش في بحر. لا عاود رد، عاود رد. لا لا خلها بركة هني شي. يا ودي تو وين تموت؟ في الماء هني تموت. قال لك ما تموتش تطول ذيت هذه. راك تصفق عندك. ردها جاي هني، ردها جاي هني، ردها جاي. ردها منها، ردها منها. ردها للبحيرة. هاي حية هاي مسلحة بنموت. ما تموتش، مش حتموت. قال لك تطول ذيت. لا الاخرى تطول بلا ماء هي في الماء تو. صح ينضر هكا. ما نضرش والو. والو. رد. نعم. ها هي أخرى، نوعية أخرى. ولا أخت ولا إن شاء الله. هذه البقرة. حتى هذا شكل بقرة. أنا تو باش نطلعوا للمنارة فوق. والآن رانا فوق المنارة الفوق. شوفوا وين كنا، يا ربي يبارك ما شاء الله. واحد ال view، واحد المشهد ما شاء الله، يا ربي يبارك. زيد منا يا ربي يبارك، ما شاء الله ربي يبارك. قانا الحمام ودنيا صح. ايه يا جماعة تصيد اللقطة، يا ربي بارك. نتبعو في سي عبد القادر يدي فينا منا ماناش عارفين. هذا ما كاش من ندخلوا لها، خطيرة شوي. ما تدخلها من غد. قريب تطيح. روعة روعة. قديمة صح. ما شاء الله يا اخويا، منكم حوسوا بلادكم. الله يا الدنيا خرتها موت. ما شاء الله ربي يبارك. يقول لك ما بدلش الجو. ايه روعة. شوفك الحمامة كش طايرة هاني، ما شاء الله. يا ربي يبارك، يا ربي يبارك. شيء جميل يا ربي يبارك، ما شاء الله روعة. والله وش نقول، متعة والله متعة. يقعد النهار كامل هنا ما يملش، ما شاء الله خيرات ربي. السوق ها بوش بدلناه اليوم بهالمنظر هذا، ها كما تشاهدوا. ورانا دخلنا سلام الى الكهف. واحد من الجماعة قال لي ليق الرب فيه الدجاج. قال لي بارد صيفا ودافئ شتاء. عندي الفتوات غدا تاع غدور يوسف، الفتوات تاع ساره انت تاع سواره سونديس هذيك هذيك 4 شهور ودايما 7. هاي فوتو ولا فيديو؟ ايه وهانا كنا احنا كنا في ذيك المكان. بعد الخروج من منارة في دلس، هانا شرينا شوي حوت دورات وقمنا بالتتبيله، والان راه فوق جمر. كمل الخامسة يوسف. ايه جي مش كي نديمارو ناكلو. ما شاء الله ربي يبارك. شهية طيبة للجميع. او خضر خلاص انا جي انا باش ايه عليك سلام. هذاك الخل. هاي السفرة تاعنا، هذا الفطور. والله يخلصوها باش تولي عشاء. الله واو الدورات واكيد 10 ملايين ما كاينش الحب. خاوتي بلا ما نوصيكم لا تنسوا الاشتراك والاعجاب بالقناة وشكرا. عبالة.